اتحداك تجيني للحله. هسه انا شي وديني للحله ما تقول؟ بس يلا مشونا. الما يدري، انا مسوي سلسلة كل يوم اشوف بها متابع لمدة 100 يوم. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام حبيبي. الله يسلمك. ناوي تجي وتزورنا الحله؟ لعد انتظرني، هسه انا جايك. او اذا ما وصلت بهاي ال 100 يوم مليون متابع، احذف كل حساباتي. اليوم السابع، ويلا ايش منتظر؟ ايدك على المتابعه. وصلنا هسه للحله. اول شيء نقول السلام عليكم. وعليكم السلام. شلون الصحة؟ اول شيء قل لي شنو رايك بهاي السلسله؟ سلسلة حلوة لطيفة مختلفة، تسوي contact ويا الناس، ففترتها حلوة ولطيفة ومختلفة. هاي السلسلة هدفها دعم المشاريع او المواهب. قل لي انت شنو دراستك او عملك؟ أنا بالنسبة لدراستي أنا طب أسنان، مرحلة أخيرة، مرحلة خامسة والحمد لله. زين، هسه شوفنا مشروعك. هذا مشروعنا. تخيلوا انه هذا الشخص طالب طب اسنان محور هاي الستوته ومسويها عارضه لبيع الاحذيه. زين، هسه انت قل لي شلون طبيب اسنان وقدرت تفتح هذا المشروع مال احذيه؟ الدراسة شيء والعمل شيء، أنا هذا المشروع أحبه ما دام.